خياتي بنياتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلوا على النبي عليه الصلاة والسلام. زلفلوتة مرحبا يسكن ترى شنينو. مرحبا بكل المشتركات الجدد. اليوم جبت لكم كسرة محشية كما يقول مكونات بسيطة. اذا كسرة محشية اقتصادية سريعة التحضير، واش نقول لكم بتجي ولا اروع. اذا هذه هي نعاون bon سكيني بوعاونيد شغل ضغرهم خلاص la sauce. نقول لكم en plus de ça مليح بزاف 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 لهذا الايامات، هذا السخان هذا واش يوالم. شوفوا الله يبارك، تجي ولا اروع، تجي هايلة. voilà، ديروها على حساب الذوق تاعكم، كل وحده كيما تحب دير la sauce. اذا انايا درتها بطريقة تاعي، la sauce اللي نحب انايا كيما اللي يحبوها وليداتي. voilà، اذا نروحوا ايا معايا نحضروها. هنا واش درت، قطعت كيما كتشوفوا كيفاش قطعت البصل هكا شرائح. دوك انتي قطعية، انا نحب البصل يبان لي في الكسرة تاعي. voilà، ديرها bien sûr واسمها زيت زيتون. هنا وسات لي القرعة normal. هنا درت زيت زيتون والملح، هذا ما كان، ما درت ni فلفل الكحل ni عكري ni والو. ما رانيش حابة هذاك le goût تاع التوابل فيها، حبيت كي شغل تشكتشوكه عادية. اذا نذبل مليح مليح هذاك البصل ونزيد له طماطم ثانيك. دوكا نتيا على حسب افراد العائلة تاعك، حتى ولو ان la sauce هذه مثلا تقعد لك، تقدري مثلا تفقسي عليها حبيبه بيض وتاكليها كيما شغل تشكتشوكه. voilà، ها واش درت فيها، جات واحد البنه روعه. bon، وجدتها وخليها تبرد. جهة واحدة اخرى، انا دائما نوجد la sauce هي الاولى باش تبرد لي، ومن بعد واش نروح ندير، هنا صيدت السميد رقيق. دوكا نتيا دوكا على حساب، قلت لكم دائما وابدا حسب افراد العائلة. voilà، داكينا كتسبار la sauce واشو خمار البصل، اني غاس طوماطيش ذ الملح وزيت الزمور ورني والو وحمل غير les épices دي تشكشو كان كيني. voilà، داكي ثورا نروح نسب هاد النهار الكسرة. الكسرة ذو واش فيها، درت الملح، درت مغرفه صغيرة تاع خميره الخبز، وهنا درت mélange بين زيت زيتون وزيت عادية. voilà، نذوب كامل هذاك الملح. voilà، هكا بهذه الطريقة. قلت لكم اذا هذو هما الوصفات اللي يحبوهم ولادنا في surtout الصيف. دوكا ما ياكلوش المرارق وكامل، alors نديرو هادو الصوالح كامل كيما الكسرة. كاين بزاف حاجات اللي تقدري كيما يقولوا وصفات كثيرة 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 تقدري كيما يقولوا تحضريهم. voilà، هنا ما نديروهاش يابسة وما نديروهاش طرية بزاف، هكا بهذه الطريقة. شوفوا دوكا انا هكا نقطعها كامل بهذه الطريقة مده واحد 10 دقائق وانا نواسي فيها. voilà، بهذه الطريقة. voilà، من بعد نروح نقسمها دوكا على حساب. انا هنا درت زوج خبزات، puisque زوج خبزات صافي درت اربع هنايا، قسمتها على اربع اجزاء الطريقة. اذا الصورة واضحة جدا. voilà، هنايا دوكا نواسي نكورهم بالطبع ونغطيهم ونخليهم يرتاحوا. بيد كيما يقولوا بيد من bon la sauce تاعي تكون بردت وكامل، ندير طاجين يسخن ويلا بسم الله. دوك كيفاش نحلها؟ كي نجي حنحلها حليها مليح، حليها رقيقه puisque فيها الخميره تزيد تخمر لك شوية. واش كيفاش من بعد واش كيفاش تولي لك من الداخل تجي طرير يلاه الله، ومن الفوق تجي كي شغل croquante، كي شغل تتقرمش. voilà، اذا هنايا سهلة بسيطة جدا. دوكا تقدر كيما يقولوا كيما دوكا وكاين هذا الورق الطهي يسهل الامور بزاف. شوفوا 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 السمك تاعها، شوفوا شحال رقيقه، راكم تشوفوا. voilà، رقيقه، ديروها رقوها قد ما تقدروا، قد ما تقرقوها قد ما تجيكم الكسرة المحشيه تاعكم رائعة جدا. شوفوا الله يبارك la sauce هذه بنه عظيمه. Voilà، هنا دوكا قلت لكم حنقسمها على زوج puisque حندير زوج كيما يقولوا خبزات تاع المحشي، خبزات محشيه. هنا دوكا بالنسبة للفرomage، انا عندي هذا الفرماج. واش عندك في داك ديري، ما تروحيش شي حاجة واحدة اخرى، ما نظلوش نبذروا هكا. اذا انا عندي هذا le fromage هذايا تاع الساندويتش، قلت علاه لا لا ما نديروش لداخل و ça y est، وانا فريتها. هذه هي، واش نقول لكم، اروع ما يكون، رائعه. هنا دوكا نعمروها هكايا. دوكا عندك fromage râpé، عندك الشيدر، واش حبيتي ديري. المهم شوفوا، ما تقيدوش في الوصفات، ابدعوا وحدكم. واش عندك في دارك ديري، كيما يقولوا لوليداتك خبيزه الله الله ما شاء الله. هنا حليت واحدة اخرى، رفدتها غير بيدي مباشره، تجيك سهله. مثلا ما قدرتيش ترفديها بيدك، زيدي حليها فوق ورق الطهي وعاودي حطيها من فوق. Voilà، بهاد الطريقه. ومن بعد هنايا دوكا واش نروحو نديرو؟ دوكا نروحو on va pincer، دوك نعاودو دوكا نسودي كامل الاطراف باش هذيك la sauce bien sûr ما تخرجش. Voilà، شوفوا، اذا بهذه الطريقة سهلة بسيطة بسيطة جدا. اذا ديريها في وقفه الله بيفي، كيما يقولوا درتي فطور لوليداتك. رانا نكملوها كامل بهذه الطريقه. اذا شوفوا كيفاش هنا تقدري تسرعي باش هنا بهذه الطريقة بيفي. اذا ونكملها، وقلت لكم نكونوا درنا الطاجين يسخن. هنا نزيدو نبلاطيوها مليح شوية شوية هكا ونحطوها في الطاجين تاعنا الطيب. Bien sûr نحطوها ونثقبوها شوية باش يخرج لها كامل هذاك الهواء. Voilà، donc انت تقدري ما ديريش كامل هذا الورق الطهي، تقدري تقلبيها directement. هنا راني نوري لك كيفاش طيبيها بهذا الاخر. Voilà، بهذا عود الشواء ديريها ثقابي هكا. Voilà، وكي طيب كيما يقولوا نقلبوها، نحيو bien sûr هذاك le papier. انا هذا وريته لكم غير باش كيما يقولوا للبنيات كيما يقولوا يبداو يتعلموا يطيبوا. وانا نبدا نقلبها، نطيبها من جهتين. هذه هي، ونزيد نطيب الزوجة، ومن بعد تشوفوهم دوكا في طبق التقديم حاضرين. الله الله ما شاء الله تبارك الرحمن. اذا شوفوا الله يبارك كيفاش تجي ولا اروع. كسرة هايلة، طيبيها على النار ماشي قوية، هادئة متوسطة، تجيك محميمة الله الله ما شاء الله تبارك الرحمن. هنا دوكا شوفوا الله يبارك كيفاش تجي، نقسموها كيما يقولوا وتشوفوها محشيه وتجي بنتها، surtout كي ديروا لها من فوق هكايا شوية زيت زيتون، واش نقول لكم روعه. Voilà، اذا هنا هاي الكسرة تاعي حاضره، الاخرى راهي طيب. انا قسمت لكم الاولى، bon قلت ندورها نقسمها بجهة منها باش هذيك la sauce ما تخرجش هكا خير، باش تقعد متحوفه. قلت لكم هنايا تقدروا كما يقولوا تغمسوا في زيت زيتون ثاني، تجي رائعة جدا، بنينه بنينه. وشنو ما تكثروش، كلوا غير شوية. Voilà، هنا فرحيها الدراري يصيبوا هذه الاكلة يفرحوا بزاف، الله يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن. هذه هي. اذا عجبتكم الوصفة ديروا لي un j'aime، un commentaire qui fait plaisir. اذا دائما دائما واش نقول لكم، دائما تهلاو في صحتكم، تهلاو في وليداتكم. هذا ما كان. اذا قدمتم في رعاية الله وحفظه، مع السلامة.